كمان ما حطيته مي. مواي. قولي مواي. قولي قولي مواي. قولي قولي مواي please. مواي. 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 قولي أشبوها الشاي. أشبوها الشاي. أشبوها الشاي. أشبوها الشاي. أشبوها الشاي. أشبوها الشاي. أشبكي أنت. أشبكي أنت. أشبكي. أشبكي. أشبو دخلك هيدا. حنان كثير بتعرف تحكي لبناني منيح. أشبو دخلك. أشبو دخلك هيدا. أشبو دخلك هيدا. قولي له بدي أطلع على حراجل. بدي أطلع على حراجل. إيه على حراجل. أحراجل. مش حراجل. إيه وشو بقول؟ أحراجل. أحراجل. من مناخيري. أحراجل. بدي أطلع على حراجل. بدي أطلع على حراجل. إيه. إيه. عن جد صعب. ليش؟ خلص. أشبهها دخلك هيدي. ما بين آخر مرة أشبكي أنت. أشبكي أنت. أشبكي. أشبكي ما بال أشبكي. هيدا. ما بال أشبكي. أشبكي. ها؟ ليك. جلوبس. يلا جلوبس. okay حبيبي. خليكي حبوبة، يلا نحبك. okay جلوبس. شو يعني زحتي؟ زحتي يعني مش جلوبس. بس جلوبس أحلى. جلوبس. دي جرانجول. جلوبس. دي جرانجول. دي جرانجول. يا الله مميت مميت. ايه دي جرانجول جلوبس. بتعرف أول ما قلت جلوبس تذكرت الأيام ما كنا نستعملها الكلمة. صارت حنان أصلا قبل ما فل مشي وقفت يلا جلوبس قالت لي لنشوف. ايه قالت لي رفاية، قلت لها شو؟ قالت لي خليك حبوب نضل نحبك جلوبس. انا طلعت فيها هيك يي مين؟ ما مين؟